الفيديو اللي قبل دوينا على لو مارشي دو ترافاي وشفنا شنو هما الاختلافات الكبيره اللي كاينه ما بين لي كلاسيك وما بين كينز. بيان سور كينز كيقول ان لي كلاسيك كيشبههم بحال دي جيومتر اوكليديان، الناس اللي كيديروا الهندسه الاوكليديه. واحد اللحظه معينه كيلاحظوا ان جوج ديال لي دروات باراليل سو كوب كيتلاقاو. بيان سور هادشي مستحيل في الهندسه الاوكليديه، ولكن ملي كنا في واحد ليسباس نون اوكليديان فتما كيكون ممكن ان دو دروات يسكوب. وهنايا في بلاصه ما يمشيو يهتموا بدومين اخر ديال الهندسه فهما كيبقاو غير في داك الدومين الاول وكيبقاو كيقولوا لا هذوك لي دروات واقيلا راه فيهم شي مشكل. نفس الشيء وقع لهم في المارشي دو ترافاي، كان خصهم يوسعوا التفكير ديالهم ويفهموا راه ان المشكل كاين في لا دوموند. اللي وقع في 1929 هو انه قبل من هذا التاريخ مع لا ريفوليسيون اندستريال بيان سور في البدايات ديالها كانت لا برودكسيون يلاه باديه، كانوا لي زوجين و لي ماشين يلاه بادين ديك الساعات. سي نورمال ان لا برودكسيون ما كانتش كتفوت لا دوموند، ولكن ما حد لا برودكسيون كتكبر ما حدنا بدينا كنشوفوا الاكتشافات الجديده في الايرونوتيك في الاوتوموبيل في بزاف لي زاندستري. فسي نورمال ان لا برودكسيون ولات في واحد اللحظه فائض فيها ولينا في سور برودكسيون، فاتت لينا لا دوموند، فاتت لينا الناس اللي غاديين يواكبوا بلا كونسوماسيون ديالهم هذيك لا برودكسيون. هنايا ولينا في واحد الكريز ديال لوفر كتفوت لا دوموند. بيان سور الا لوفر فاتت لا دوموند لي بري تيهبطوا، لي زونتربريز ما عندهم لاش يبقاو يخدموا الناس ان كيشوفوا السلعه ديالهم ما كتباعش. هنا فين وقع لو شوماج. اذا هنا كاين شنو غيدير؟ غنمشيو نديرو بحالو حنايا غنمشيو نقلبوا في لي كومبوزونط ديال لا دوموند، يعني الا فهمنا لا دوموند l'offre بوحدها غيوقع ليكيليبر entre l'offre et la demande. Alors اول كومبوزونط ديال لا دوموند بيان سور هي لا كونسوماسيون، الاستهلاك. جزء كنستهلكو بيان سور، وداكشي اللي كيشيط من الاستهلاك خصو يمشي للانفستيسمون اللي هو لي بار، خصو يتحول للانفستيسمون، خاص لي بار يساوي لانفستيسمون. لي كلاسيك ولا نيو كلاسيك كانوا ديريكتومون كيمشيو لي بار كيقولوا راه اوتوماتيكمون كتساوي لانفستيسمون. علاش؟ لانهم كيامنوا بلي كاينين دي لوا ناتوريل في ليكونومي. بالنسبه لكينز ماشي بالضروره هادشي يكون صحيح لانه كيفكر بلا ريلاتيفيتي. اول حاجه غنديروها كما قلت لكم ونفهموا لا كونسوماسيون. بالنسبه لكينز بما انه كيفكر في واحد ليكونومي اللي هي ديناميك ماشي ستاسيونير، فسي نورمال ان لا كونسوماسيون ملي بيان سور ملي لا برودكسيون كتزاد هنا لي ريفوني تاعهم كيتزادوا بيان سور وكتزاد معاهم لا كونسوماسيون. ولكن هنا كينز كيولي بسيكولوج بيان سور وكيقول ان الا تزاد لو ريفوني لا كونسوماسيون كتزاد مي ماشي بنفس الوتيره، كتزاد بواحد الوتيره اقل. بيان سور هذه اللي كتسمى لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي، هي شحال تزادت لا كونسوماسيون ملي لو ريفوني الدخل ديالي كيتزاد. وبيان سور ماشي كتكون بنفس، الا تزاد باغ اكزومبل الدخل ديالي ب 1000 درهم كنت كنشد 5000 ولا كنشد 6000 باغ اكزومبل، ف لا كونسوماسيون ديالي ما كتزادش كلها بهذيك 1000 درهم، يلا كنزيد منها غير 600 ولا 700 ولا 800 على حساب شحال لا بروبورسيون مارجينال كونسومي. والشيء الاخر كيمشي لي بار. قد ما كيتزاد لو ريفوني قد ما لا كونسوماسيون كتقلل، قد ما لا كونسوماسيون كتقلل قد ما بيان سور لي زونتربريز كيفهموا انهم الا زادوا في لا برودكسيون ديالهم الجديده فما غاداش تلقى دي ديبوشي. هنا لا لوا ديال سي بحدها وما كتكونش صحيحه. دونك كاين بحال كيبغي يقول لنا ان كاين واحد لو بارادوكس في ليكونومي، هو اننا ما حدنا كنربحوا الفلوس، ما حدنا كنحسوا بروسنا كنحققوا نسب عاليه ديال لا كرواسونس ايكونوميك ياك، وما حدنا وحنايا ما كنكونسوميوش بزاف. الا ما كونسوميناش بزاف فهنا الناس اللي كيديروا لي زانفستيسمون بيان سور كيشوفوا راسهم في واحد المرحله ما بقاش لاش انهم يديروا لانفستيسمون. هنا العلاقه دياليكتيك ما بين لا كونسوماسيون و لانفستيسمون. قد ما كانت لا كونسوماسيون كبيره قد ما الناس اللي غيديروا لي زانفستيسمون ديالهم كيقولوا ان كاين الشاري ان خصنا نديروا لانفستيسمون. قد ما كانت لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي ناقصه قد ما لي زانفستيسمون كيقلوا. اذا هنا لو بارادوكس كيقول انه قد ما كانت ليكونومي ريش قد ما الناس كيبارنيو اكثر، وإلا ايبارنيو فالانفستيسمون كيحبس، وإلا حبس الانفستيسمون الشوماج غادي يطلع. هنا كاين كيدوي على سكون ابل لو مولتيبليكاتور كينيزيان ديالو، وهو اننا في لحظات الازمات هذا المولتيبليكاتور كان تستعمل في المانيا في ديك الوقت، تستعمل شويه في فرنسا،
وكان خصو يقنع الناس في لونجلتير حتى هما باش ينينو. كتفهميني كوم ديال ماشي شانينو. نكمل خليني نكمل. دويت دابا على لو مولتيبليكاتور كينيزيان، وهو انه كيقول ان خاصنا نديرو في اللحظه اللي لا كونسوماسيون كتهبط بيان سور لو مارشي ما كيبقاش كيفونكسيوني مزيان، خاص ليطا تدخل دير لي زانفيستيسمون. بارفوا كيقول لك غير نحفروا غير لي ترو. ملي كنديروا لي زانفيستيسمون هنايا كنفرقوا لي سالير على لي جون اللي كيخدموا. الا فرقنا عليهم لي سالير بيان سور وديجا اي سون اون شوماج، داكشي اللي كان واقع في 1820 وحتى دابا راه ليستوار ادونطونس ا سو ريبيتي. الا فرقنا عليهم لي سالير بيان سور اي فون كونسومي. سي ils consomment كيعطيو ان سينيال لدوطخ اندستري ان راه كاينه واحد لا دوموند، كيمشيو حتى هما كيديروا دي زانفيستيسمون كيخدموا ناس اخرين وبقات غاديه بحال هكاك. علاش كيتسمى مولتيبليكاتور؟ لان الا خدمت غير 100 واحد ولا 1000 واحد في الاول فتقدر تضرب في 4 تقدر تضرب في 5 على حساب الظروف بيان سور ديال كل بلاد، على حساب عاوتاني العلاقات مع لو ريست دو موند. لان الا كنا في اون ايكونومي اوفيرت باغ اكزومبل، الا فرقنا هذوك لي ريفوني وكنا كنتعاملوا مع لو ريست دو موند وكنولي زامبورطاسيون كبر من لي زيكسبورطاسيون، فبيان سور واحد لابار كبيره في داك لو ريفوني ديالي كتمشي للخارج وما كتكونسوماش في البلاد ديالي. اذا لو مولتيبليكاتور عنده فريمون دي ليميت، عنده بزاف لي ليميت، من بينهم هاد القضيه ديال ليكونومي اوفيرت هي اللي تفكرت دابا. هادشي كله هو اللي كيتعلق بلا كونسوماسيون. بيان سور فهمنا ان المشكل كاين في لا كونسوماسيون. ا لون تيرم حنا غاديين كنزيدوا في السنوات بحال حنا كنديروا لا كروسونس ايكونوميك، بحال حنا كنزيدوا في لي ريفوني، لا كونسوماسيون كتهبط. هادشي كيخلق مشكل بالنسبه للانفستيسمون. هنا كاينز كيقول انه في واحد المرحله معينه خاص ليها تدخل ودير لي زانفستيسمون ديالها باش عاوتاني تعاود تحرك لا كونسوماسيون، و بيان سور معاها غادي تحرك الانفستيسمون. هذا هو اللي كيتسمى لو مولتيبليكاتور كينيزيان. دابا نشوفوا لا كومبوزون الثانيه ديال لا دوموند هي الانفستيسمون. شنو هما الحوايج بسيكولوجيك عاوتاني اللي كيتحكموا فيها. I told her